دخل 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 تفرج معايا لهذا الفيديو وغادي تعرف كيفاش دار لنا المنتخب المغربي وشمس العاسية اللي كيدير لنا المنتخب المغربي في كل نهائي. دخل نتفرجوا كامل. هاد السيد هذا جلس الناس انهم بالله يتفرجوا او لا يدخلوا ياكلوا شي حاجة، المهم على حسب الصورة. شوف الطريقة اللي دار لهم هنا والقالب اللي دار لهم الخوت. ما يمكنش اخوت، راه هكا درنا المنتخب المغربي. وتشوف احسن تقليد 100% في العالم. شوف هاد السيد هنايا كتقلد هالاند النرويجي الخوت. شوف صرعات وراه زعما راه والله العظيم الا صرعات تستاهل. والله شوف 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 نفس اللقطة اللي كيديرها هالاند دارتها هاد البنت هادي. علاش؟ انت لاحظ معايا نفس اللقطة.